قلت ايه لازم تعيشوا معايا اللحظه. انا راجعه من الحلقه ولقيت بقى ايه اكل بيتي. نهى بعتالي الاكل ده، تقريبا عارفه ان انا عامله دايت فحبت ايه تبهرني، وانا بحب الممبار على فكره، فقلت لازم ايه يعني ادوق الاكل وانتوا موجودين كده معايا، وربنا يستر بقى على الدايت اللي هيبوظ النهارده. والله العظيم حلو قوي. هو على فكرة شكله اساسا حلو جدا، وبيتي بجد. وممكن بقى اخد من دي. نعمل كده. استنى هقول لك طعمه. حلوه قوي. اولا بقى ملحها خفيف جدا، مش عاملاها سبايسي قوي، مع ان انا بحب السبايسي. واللحمه مستويه حلو قوي. وانا كنت جاي جعانه. ميرسي وتسلم ايديكي. الاكل حلو قوي يعني ايه. هحاول ادوق من كل حاجه كده حاجه، بس ولادي هيجوا دلوقتي هيقتحموا الموضوع كله. ناخد ايه ده؟ ده موضوع تاني. ده كنت فاكراها كفته بس طلعت حاجه تانية. ده زي الكوردن بلو. حلو قوي بجد والله العظيم. تسلم ايديكي. وفرت عليا الحقيقه ان انا اعمل اكل النهارده. الاكل حلو قوي بجد، وانا هقعد دلوقتي هعيش بقى كل ده العيال بقى وكده، ونقعد ناكل كلنا مع بعض اكل بيتي. نهى ميرسي يا نهى، تسلم ايديكي. وعايزين من ده كتير بقى، لما تحبي حد يدوق لك الاكل كده ابعتي لي اليوم الفري بس. نعم. انا مش عايزه البتاع ده. لا ده ممبار، انا عايزه حاجه خفيفه. خفيفه؟ انت هتهزري كله بقى. مش هنقدر نتفلسف بقى وكده يعني، وقف الاكل وكده. هيفوتك الممبار ولا ايه؟ ابدئي قولي طعمها ايه. طيب هاتي ده. ده ممبار. عارفه؟ طب كل. يلا هنا عشان نجيبوا كريم ورؤي. نجيبوا كريم ورؤي ما لقوش اكل. يلا تعالي كلي. تعالي لا حلو. هسيبكم دلوقتي بس انتوا تدوقوا. ده ايه يا بنتي؟ دي السلطه بتاعتي. دي السلطه دي بتاعت لاميه بقى السلطه دي. طب كملي دوقي حاجه ثانيه. محدش بيحترمني في البيت ده. لاميه عادي جدا. حلوه قوي على فكره. انت ذواقه. احلى من اللي انا بعمله. ده هو ده التمام. نازل بلاش. استنيني على باب المطبخ. ده حلو قوي. ده ايه؟ هاخد من دي برضه. قولي رايك. ده برضه حلو. هي ايه دي؟ البت دي على فكره بتعرف تدوق حلو قوي. ايه دي؟ انت بتاكلي حاجه ما انتش عارفه ايه؟ اوعي كده. كفته. ايه ده محشيه حاجه. استني بقى. محشيه جبنه؟ محشيه جبنه. دوقها من دي حته كده عشان اقول لك ده ايه. محشيه حاجه. مش عارفه. بس طعمها فظيع. طعمها حلو قوي بس انا مش عارفه محشيه ايه. لا حلو. مش جبنه؟ مش جبنه. الشوربه بتاعتي يعني. انا اي حد عايز يطلب اكل بيتي هتلاقوني منزله لكم اللينك بتاع صفحتها. والله اكلها حلو جدا وسحر ما بتكدبش على فكره.